ምዕራፍ 6 بسبب ما انت خترأيو إلكم صدقهم كي تغورو تتنقعو انت زي كونه كالتا أبسما يزلو أبهم عسبي يبلكمن انبأركي نسخا ختمزوت كاللغا توم قبوزات بسبب ما انت خين عادو أبناء أيهود أبايت تصلوتم عبيت مقدتاتن كمزي غورو أب قدميخا ملخت أيتم فح عسبون كمزي تقبلو بحق يبلوكم اللغو السخاقنا نسواتكا بحبو من انت خيخون كتمزوت كاللغا يمانيتها تغوروز أقاميتها أيتفلتو اتبسور زرئي أبو خادم ما بقلسي تفريكا إيو اتهم قبوزات بسبب ما انت خير رأيو أبناء أيهود أبايت تصلوتن أب قراناتات مقدن دو إلوم كيسليو إفتو إيوم ما كتسليو خلوهم كم آتهم أيتخونو عسبون كم استقبلوا بحق إبلوكم اللغو بسخاقنا كتسل خلوها نابيتها إتو معصوها عسيها نابت بسور زلو أبوها تسلي اتبسور زري أبوها دما بقلسي كيف ديكا أيو أهزاب بنفزح زروبا أوم زي سمو أيو زي مسروهم مو كتسلو يخلوهم كم آتهم كنتو زربا أيتوزحو مبعركي أبوهم كيلم منكم وو زياد ليوكم يفلت يمو أيتم سلوهم نسخاتكم زي كم زيلكم دقا تسأليو أب سمايات التنبر أبونا سمكاي قدس من قستخا تمسا وأركا فمتا أب سماي كمودما أمتر يخون ناعلة نجيرانا لوما هبنا نحنا نزبدلونا خمز حدقنا لوم بدلنا حدقلنا كابكفو أدنا نمبر نافتنا أيتأتونا كمي منقستن حيلن كبرن نزل ألم ناتكا أيمو آمين نسب بدلوم انتحادكم لوم نأخاتكم دما سماياوي أبوكم كي حدقلكم أيو نسب بدلوم تزي حدكم لوم جنا نأخاتكم دما أبوكم أي كي حدقلكم أيو اتهم قبوزات صومتو مخانم بسب من انتخير رأيو قصوم يتصاملو يوم مو كتصومو خلوهم كم آتهم سملوات أيتخونو عسبون كم استقبلو بحق يبلوكم اللخو نسخاقنا كتصوم كاللوخا كم زيس أمكا نتبسور زل أبو خادقا امبر نسب من انتخيترئي لسخا ببع قص كاون تحسب اتبحو زري أبو خادم ما بقلسي كيفريكا ليو بالآن ممراتن أبزي بالاشوو سرقت خوعيتهم أبزي سرقوو نعخاتكم عم مدر هابتي أي تأكبو وقادقا بالآن ممراتن أبزي بالاشوو سرقتي خوعيتهم أبزي سرقوو أب سماي هابتي أكبو كمي هابتخا أبزلوو لبخا أبقلو عيني ناي سبنت مبراتي إيو سلازي عينخا طعين تدع خوينو بزلو سبنتكا برو يخون عينخا حموم من تدع خوينو قنا بزلو سبنتكا سلمات يخون مباركس اتعابخا زلو برهان سلمات كاب كواني مسلماتوس كندايكوم كيبرتعيو نخلت تابويتوات كي قزاء زيخل حادوكا يلوون كمي نتحادخ يسأل نتحادخ يفكريو ويكا نتحادخ يخبر نتحادخ يحسريو امبار نعملاخن نغنزبن كتجزؤو أي تخلونيهم سلازي نهيواتكم بتبلعوون بتساتيوون وين سبنتكم بتخدنوون أي تجأنقو أبلوكم علىهو هيوات كام مبلع سبنت كأخاب كداندو أي بلس منيو نعواف سماي تملكتو ناي سماي أبوكم دا أي مقبن امبر أي زرعا أي عصدا أما كان وناي إكبانين نسخاتكم دوغدا خبآتن أزيكم أي تبلسون خباخاتكم كي تجأنقو أبلع لقوماتو حانت أمتكي وسخ زخئل من الله بزعبا خدان كسلم تاي تجأنقو انباباتات مرور أي فتلو وأي دخمو كما إلون كمزي عابيو تملكتو أنا قنا سلومانوكوا بتخلو خورو خم حد خبآتون كمزي تخدنا إبلكم علىهو أملاخ نزلوم زلو صباح قنا ناقوتون زي دربا سعر مرور كمزي غيرو زي خدنا خاب كونا دقا
ኣቱም ሰብ ጎደሎ እምነት ንኣኻትኩም ግዳህ ክንደይ ኣብሊጹ ዘይፈነኩም እምበኣርከ እንታይ ክንበልዕ ኢና እንታይ ክንሰቲ ኢና እንታይ ክንክደን ኢና ኢልኩም ኣይትጨነቑ ነዚ ኩሉስ ኣሕዛብ እውን ይደልይዎ እዮም እሞ ንኣኻትኩም እዚ ኩሉ ከም ዘድልየኩም ናይ ሰማይ ኣቦኹም ይፈልጥ እዩ ምስኻትኩም ግና ቅድም መንግስቲ ኣምላኽን ጽድቁን ድለዩ እዚ ኩሉ ድማ ክውሰኸልኩም እዩ እምበኣርከስ ጽባሕ ንርእሳ ትጭነቕ እያ እሞ ብዛዕባ ጽባሕ ኣይትጨነቑ ንመዓልቲ መከራኣ ይኣኽላ እዩ